تحية من عند الله عليكم مباركة طيبة، مع الدليل 20 من الأدلة على ربوبية جبرائيل الكريم. لكن اليوم سنستعرض لكم أدلة متفرقة ومختصرة. فأولا، الاختلاف بين كلمة ربك، ربكما، ربنا وهكذا هي تنسب إلى جهة معينة، ويكون المعنى مراد به هو ربنا جبرائيل، بينما الله فيشار إليه من حيث الأصل في المصحف بأنه رب العالمين كلهم، وليس فقط ربنا، إلا في حالات قليلة جدا ذكرها المصحف وشرحناها وبررناها في حلقات سابقة. ثانيا، اختلاف كل ما ينسب لربنا عما ينسب للملأ الأعلى عما ينسب لله، وذلك في كل مواضيع المصحف. فمثلا استغفار الله في المصحف يختلف معناه كما أثبتنا في حلقات الاستغفار عن استغفارنا للملأ الأعلى، ويختلف عن معنى استغفارنا ربنا، وهكذا. وهذا أثبتناه في حلقات كثيرة جدا، بل جميع الحلقات التي تلت حلقات الربوبية كلها تميز بين المعاني التي تنسب لكل جهة. فكيف تكون جميع هذه الجهات تمثل الله سبحانه؟ فهذا مستحيل. وقد ضم جميع المواضيع، ليس فقط الاستغفار، التسبيح والعبادة ومواضيع كثيرة جدا، فهذه تحوي عدد آيات يصعب إحصاؤها، وكلها تصب في التمييز بين ربنا وبين الملأ الأعلى وبين الله. ومن أمثلة ذلك كما أثبتنا في تلك الحلقات أن الأصل في المصحف أنك تدعو ربك بقولك ربي افعل كذا، ربي ارزقني، ربي ارحمني إلى آخره. لكن عندما تكون في حالة مستعجلة جدا وطارئة، كأن تكون تغرق في البحر أو في مصيبة مشابهة، فأنت عندئذ تذكر الله، ولا تقول يا الله ولا تقول اللهم، وإنما فقط تحمد لله، فتقول الحمد لله رب العالمين. وهذا النوع من الذكر هو دعاء غير مباشر لله لأن ينقذك إن وجد في إنقاذك خيرا. كذلك لو جئنا إلى الآية قل إن أدري أقريب ما توعدون أم يجعل له ربي أمدا، فانظر إلى التاريخ والزمن مع ربنا عندما يتعامل مع أمر ما، فربنا له خطة زمنية، وليس فورا هذه قدرة الله، لكن له خطة زمنية ربنا، فهذه الخطة لها أمد، وجاءت بعكس كلمة قريب، فإذا هي خطة بعيدة المدى. عندما يستجيب ربنا لدعائك لا يعني هذا أنه سوف ينفذ لك الدعاء أو النداء فورا، وإنما على مدى خطة زمنية بعيدة، وبشروط ذكرناها من قبل، من بينها أن تأخذ أنت بالأسباب إلى أقصاها. كذلك الآيات التالية الله خالق كل شيء وهو على كل شيء وكيل، الذي أحسن كل شيء خلقه وبدأ خلق الإنسان من طين، إنا كل شيء خلقناه بقدر. إذن الآيتان الأولى والثانية تعلقتا بالله، بينما الآية الأخيرة فتعلقت بالملأ الأعلى. فانظر كيف أن الله هو الوحيد الموصوف بأنه خالق كل شيء، بينما ربنا والملأ الأعلى فقد اختصوا بجوانب أضيق من عملية الخلق، فلا يقال عنهم أنهم خالقون لكل شيء. كذلك الآيات ولكن الله يهدي من يشاء وهو أعلم بالمهتدين، جعلناه نورا نهدي به من نشاء من عبادنا وإنك لتهدي إلى صراط مستقيم. فالله هو الوحيد في المصحف تم وصفه بأنه يهدي من يشاء، أي كما في الآية الأولى. أما ربنا فلم ينسب له ذلك، وحتى الملأ الأعلى فيهدون من يشاءون، ولكن حصريا من يشاءون من عبادهم كما في الآية الثانية. وأخيرا الآية يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وابتغوا إليه الوسيلة، فالوسيلة لم تحدد هذه الآية ما هي الوسيلة، ولكن من يربط آيات المصحف كلها ببعضها يجد أن المرشح الوحيد لذلك هو ربنا جبرائيل، ليكون وسيلتنا إلى الله، والحمد لله رب العالمين.